السلام عليكم ورحمة الله. عدد جديد من فقرة جورنال فير وآخر الأخبار الرجوية لهذا اليوم. أول خبر في عدد اليوم جورنال فير جاب عنوان: هذا برنامج الرجاء الخاص بلقاء المنسيري التونسي. وصلت الدور أمس الجمعة بعثة فريق الرجاء الرياضي العاصمة التونسية تونس، وشدت بعد ذلك الرحال نحو مدينة المنسير لملاقاة الاتحاد المنسيري التونسي. وخاضوا لاعبي الفريق الأخضر حصة تدريبية بداية من الساعة 6 مساء، خصصها الإطار الوطني جمال السلامي لإزالة العرياء بعد ما استافدوا اللاعبين من ساعات قليلة جراء السفر. وغتكون حصة تدريبية أخيرة اليوم السبت على أرضية الملعب اللي غيحتضن اللقاء بداية من الساعة 2 زوالا. جدير بالذكر أن مباراة الاتحاد المنسيري التونسي وضيف فريق الرجاء الرياضي غتجرى غدا الأحد بداية من الساعة 2 بالتوقيت المغربي، وغيتعذر على الفريق الأخضر العودة في نفس يوم المباراة، بحيث غيضطر المبيت بالأراضي التونسية إلى غاية يوم الاثنين المقبل. أسامة سوكحان: الرجاء على أتم استعداد لتجاوز المنسيري التونسي. وأكد أسامة سوكحان لاعب فريق الرجاء الرياضي أن الفريق الأخضر استعد بشكل جيد للمواجهة اللي غتجمعوا بمضيف المنسيري التونسي يوم غد الأحد ضمن إياب الدور 32 المكرر لكأس الاتحاد الإفريقي. وضاف لاعب الرجاء الرياضي أن كل لاعبي الفريق الأخضر على أتم استعداد لمواجهة الفريق التونسي للتغلب عليه يوم غد، وتأكيد نتيجة الذهاب لآلة الرجاء بهدف ل0. وقال أسامة سوكحان أن النسور الخضر خاضوا التدريب بكل جدية ومستعدين بشكل جيد لمباراة المنسيري التونسي، وشال أن كل مكونات الفريق الأخضر كتسعى للذهاب لأبعد نقطة في البطولة القارية، ولما لا تحقيق اللقب الثالث للفريق بعد ما حققوا سنتي 2003 و2018 ضد كل كوتون سبور الكاميروني وفيتا كلوب الكونغولي. الكاف يحدد موعد قرعة دور المجموعات لكأس الاتحاد الافريقي. وفي التفاصيل حدد الاتحاد الافريقي لكرة القدم الكاف يوم الاثنين المقبل في القاهرة موعد لاجراء عملية سحب قرعة دور المجموعات لكأس الاتحاد الافريقي بعد التعرف على الاندية المتأهلة للادوار المقبلة. وأمد الاتحاد الافريقي لتحديد موعد الجولات الستة من دور المجموعات، كما حدد موعد الادوار المقبلة. وحدد الكاف العاشر من شهر يوليوز المقبل كموعد اجراء المباراة النهائية. يشار أن مشاركة الرجاء الرياضي في كأس الاتحاد الافريقي خلفت آراء متباينة بين الجماهير، بحيث كتشوف فئة منها أنه لا جدوى من مواصلة المسار فيها بعد الإقصاء المخيب من عصبة الأبطال الافريقية، في حين كتشوف فئة أخرى أنه واجب على الرجاء الفوز باللقب اللي غيمشي بالفريق اللاعب السوبر الافريقي والرفع من عدد الألقاب القارية للفريق الأخضر. قمة الرجاء والمنسيري التونسي على قناة الرياضية فضائيا. وعندنا قناة الرياضية على بث مباراة الرجاء الرياضي أمام المنسيري التونسي برسم إياب الدور المؤهل لمجموعة كأس الاتحاد الإفريقي. وكانت قناة الرياضية تكلفت ببث مباراة الرجاء أمام الفريق التونسي اللي جرات في ملعب مركب محمد خامس بالدار البيضاء مقابل 40 مليون سنتيم استفاد منها الفريق الأخضر حسب سلم منح النقل التلفازي اللي كتوضعوا الجمعية الملكية في إطار شراكة مع الشركة الوطنية للإذاعة والتلفازة. وكيعطي الاتحاد الافريقي لكرة القدم الانديه المشاركه في المنافسات الافريقيه الحق في تسويق مبارياتها في الادوار الاولى، في الوقت اللي كتحصل فيه قناه بين سبورت القطريه بدايه من دور المجموعات على الحقوق الحصريه لبث المباريات النهائي. الجامعة تنتظر مباراة الرجاء لمراسلة الاتحاد العربي. وفي التفاصيل كتنتظر الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم مباراة الرجاء الرياضي والاتحاد المنسيري التونسي لمراسلة الاتحاد العربي من أجل تزويده بالبرنامج الكامل لمباريات الفريق الأخضر لشهري مارس وأبريل. وكشف مصدر مسؤول أن الجامعة الملكية طلبت مهلة من الاتحاد العربي لكرة القدم لغاية إجراء إياب الدور الفاصل لكأس الكاف يوم 21 فبراير الحالي لتحديد البرنامج الكامل للفريق الأخضر سواء بالبطولة الاحترافية أو كأس العرش، وكذلك بكأس الكاف في حال تجاوز المنسيري التونسي. وطلب الاتحاد العربي لكرة القدم الجامعة برنامج مباريات الرجاء الرياضي باش يتمكن من تحديد موعد المباراة النهائية للبطولة اللي كتحمل اسم الملك محمد السادس واللي غتجمعوا باتحاد جدة السعودي. جمال السلامي يحسم في لائحة مغادري الرجاء بشكل مبكر. واستثناوا مسؤولي فريق الرجاء الرياضي ثلاثة اللاعبين في الفريق الأخضر من عملية المفاوضات اللي قام بها خلال الفترة الأخيرة ورفقة عدد من زملائهم في الفريق واللي كيرغبوا في تجديد عقودهم للاحتفاظ بخدماتهم خلال الموسم الكروي المقبل. ووضعوا مسؤولي الرجاء الرياضي بالتنسيق مع المدرب جمال السلامي تصور مبدئي لتركيبة الفريق الأخضر الموسم المقبل في ظل اللاعبين المتاحين أمامه هذا الموسم، وكذلك اللاعبين المعارين والمراكز اللي يمكن تفويتها خلال الميركاتو الصيفي المقبل. وكشفت مصادر خاصة انه في الوقت اللي فتحوا خلاله مسؤولي الرجاء باب المفاوضات مع انس الزنيتي ومحمد سبول ومعاد مشتنيم ونجاحهم في تجديد عقد الاخوين سفيان الرحيمي والحسين، فهما استثنوا في الوقت الراهن تجديد عقود كل من عبد الرحيم الشاكر الياس الحداد واللي بيسند ورفلي اللي غيغادروا الفريق بصفه رسميه في الصيف المقبل.
سفيان الرحيمي يحتل المركز الرابع عربيا، واحتل سفيان الرحيمي مهاجم فريق الرجاء الرياضي المركز الرابع في الاستفتاء السنوي السادس اللي نظمه الاتحاد العربي للصحافه الرياضيه بهدف اختيار نجوم الكره والانديه العربيه لعام 2020. وتقدم مهاجم فريق الرجاء الرياضي على مجموعه من اللاعبين البارزين في هذا الاستفتاء كسليم الدوسري وحسين الشحات، بعد ما احتل المركز الرابع على مستوى فئه اللاعبين اللي كيخوضوا منافسات الدوريات العربيه. وتوج اللاعب علي معلول لاعب تونس والنادي الاهلي المصري بجائزه افضل لاعب عربي في الدوريات المحليه. وجات نتائج الاستفتاء على النحو التالي: المركز الاول التونسي علي معلول لاعب فريق الاهلي المصري، المركز الثاني الجزائري بغداد بونجاح لاعب فريق الصد القطري، المركز الثالث اللاعب السوري عمر السومه لاعب الاهلي السعودي، والمركز الرابع لاعب فريق الرجاء الرياضي سفيان الرحيمي، المركز الخامس اللاعب السعودي سالم الدوسري من الهلال السعودي، المركز السادس اللاعب المصري حسين الشحات لاعب الاهلي المصري، المركز السابع اللاعب القطري اكرم عفيف لاعب الصد القطري، المركز الثامن اللاعب الاماراتي علي مبخوت لاعب الجزيره الاماراتي، المركز التاسع اللاعب الفلسطيني محمود الوادي لاعب بيراميدز المصري، ثم المركز العاشر اللاعب محمد داوود لاعب النفط العراقي. يهم الرجاء تأجيل الدوري الاحترافي من جديد بعد الدورة الثامنة، وتأجل منافسات البطولة الاحترافية في قسمها الأول من جديد مباشرة بعد إسدال الستار على الجولة الثامنة منها، واستنادا للبرمجة اللي أعلنت عليها الجماعة الملكية بمعية العصبة الاحترافية. فالمنافسات غتوقف لفسح المجال لإجراء دور الثمن النهائي لمسابقة كأس العرش، وغتلعب اخر مباراه على الجوله الثامنه يوم 28 فبراير الحالي قبل ما يتم فسح المجال امام الانديه لاجراء ثمن نهائي كاس العرش ابتداء من اليوم الثاني من مارس المقبل والى غايه الرابع منه. وغيتم استئناف منافسات البطوله الوطنيه من جديد يوم 6 مارس باجراء مباريات الجوله التاسعه، علما ان البطوله توقفت منذ الجوله الخامسه بحكم مشاركه المنتخب الوطني في البطوله الافريقيه للاعبين المحليين. يشار ان فريق الرجاء الرياضي غيواجه في الدور المقبل من كاس العرش فريق اتحاد سيدي قاسم بالمركب الرياضي محمد خامس بالدار البيضاء بعد ما اقصى في الدور الماضي فريق وداد فاس. كان هذا اخر خبر رجاوي في عدد اليوم جورنال فام. في امان الله، ونتلاقاو في اخبار رجاوي جديده ان شاء الله. إلا بان لكم العمل ديالنا كيستاهل التشجيع، ما تنساوش الاشتراك في القناة والاعجاب بالفيديو، وتخليو شي تعليق فيه آرائكم وتشجيعاتكم وحتى انتقاداتكم البناءة.